العرش الكريم. الحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. اللهم لا تذرني إلا غفرته ومن إلا فرجته ولا سقما إلا شفيته ولا عيبا إلا سترته ولا رزقا إلا بسرته ولا خوفا إلا آمنته ولا سوءا إلا صرفته ولا حاجة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين.